هنا البنات بعدنا سالينا بعد ما بات ليلة كاملة. صفينا بالطريقة اللي شفتو دابا. خذوا معلقة على الصباح بعد أو قبل كيما كانت هي تكون دافية، بعد حطوها في الثلاجة. خذوا معلقة كبيرة تكون دافية، دفيوها هكا، حطوا كيما درت انا في المقراش، تكون البخار طالع عليه، دفيوه معلقة المهم 3 مرات في النهار. واليانسون البنات راه معروف بتقوية المناعة. زوين الكحة بزاف، الكحة الناشفة اللي كتبقى الواحد تيكح كتيحس بالحق ديالو كيتجرح ليه، وما كي ما كيحس الصدر عنده تيكون خاوي وكيتجرح. هاد السيرو البنات راه زوين بزاف، وديروا نتوما غير القياس اللي ما كيجيكم ديك 4 ايام حتى لسيمانه 3 ايام، حيت ما واعرش الصايب ديالو. شوفوا هذه قربت تسالي، حكوا ثاني الفيتاخر وحطوها.